سبحان الله. هاي مفارقة قريبة عن التعايش السلمي. هاي الكلبة اللي ترعوا فيها ترضع، هاي النوصة اللي هي طابة عليها وهي ترضعها. شوفوا نوصة، هذا حالا في دبي. سبحان الله العظيم. شوفوا النوصة داخلة في نقرع حضنها ترضعها. لا إله إلا الله الملك الحق الديان. هاي يدل على قدرة مولانا. شوفوا داخلة في نقرها نوصة وهي هي ترضعها. لا حول ولا قوة إلا بالله. ميصة ميصة ميصة. شوفوا النوصة، شفتوا النوصة. لا حول ولا قوة إلا بالله. هذا دليل على التعايش السلمي. راعي لكم نموذج فيه قل قرينه. هذا ركات ياه عجيب. كلبة أليفة والنوصة أليفة واصطحبوا وعادت تحتضنها. أنا سبحان الله هي لا تدافع تحتها واستقربت من ذا. شوفوا حاسة بالحنان في نقرها وحاسة بالتعايش السلمي. معناه المدنيين يعودوا شبه من هالكلاب والأنواصة خير فيها تكرت خط الخلة. شوفوا هذه كلبة وهذا نوص. هي هنا تياها والدة عليها. شوف تلبها. سبحان الله. ونحن البشر فيما بيناتنا نتقاتلوا بدون سبب. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.